اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق، ولقاؤك حق، وقولك حق، والجنة حق، والنار حق، والنبيون حق، ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة حق. اللهم لك أسلمنا، وبك آمنا، وعليك توكلنا، وإليك أنبنا، وبك خاصمنا، وإليك حاكمنا، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار في هذا الشهر المبارك، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم تقبل منا أعمالنا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك ورضاك، لا نريد بها سمعة ولا رياء. اللهم يا غفور يا رحيم يا منان يا كريم، اللهم اغفر لنا وارحمنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية، ومد له في عمره بالخير، ومن كان منهم ميتا فاغفر له وارحمه، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ومن كان منهم مريضا فشافه وعافه يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا حي يا قيوم يا عزيز يا حكيم، اللهم أنت القوي العزيز،
عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم كن لإخواننا المرابطين في الحد الجنوبي، اللهم شاف جرحاهم وعاف مبتلاهم وتقبل شهداءهم. اللهم اهد ولاة أمورنا وأمور المسلمين للبر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة التي تأمرهم بالمعروف وتنهاهم عن المنكر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.